لي، تسلم لي حبيبي. انا الحقيقة يعني علاقتي بالمسلسل ضيف كنت للعمل وما بعرف سيرورة العمل ككل. انطلبت على حجم دور معين، هو شغله 15 20 مشهد عملتهم واجيت وفقط. كان على اساس عندي لسه شوي بابو ظبي، ما حكوا معي بعدين ما ردوا لي خبر يعني، فما ما صورت بابو ظبي، صورت فقط ببيروت كم مشهد. هلا هو نحن في نقطة صغيرة، انه كثير ناس بس عم تحكي عن المسلسل بشكل عام انه جمود كثير، وين رايح العمل بهالاتجاهات مثلا. فهمت انت شو الفكرة استاذ اللي عم تنطرح هلا حاليا؟ يعني هيك الناس كلها ثلاث ارباعها. هلا انا حابب يعني اقول لحضرتك هيك كلمتين يعني لك انت، مو لا الله لا حدا ثاني. صديقي انا بشوف يعني اي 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 مسلسل هو عبارة مثل لوحة، عبارة عن قطع فما حدا فيه يحكم على عمل الا يشوفه كله. أكيد. يعني ليشوف لوين رايح كمل العمل بتشوف لوين رايح. انا معك. ايه اي اسئلة كثير، اي لوحة ناقصه، اي قطعه ناقصه من اللوحة بتخليك انت شوي بضبابيه يعني. المفروض يتابع حلقة حلقة ليفهم العمل. مثل اللي عم يحكوا هلا كثير على دموية اولاد بديعه او على اولاد بديعه، على كسر عظم، او تابعوا العمل شوفوه للاخير، لامس الواقع، لوين اخذنا، شو بده يقلنا. يعني بكير انا برايي على هي البرامج، انا هذه وجهه نظري، ما عندي رد بهيك شيء حبيبي. الله يطول بعمرك، مشكور كثير استاذ. خلي عينك حبيبي، ان شاء الله بنلتقي ونتواصل باعمال ثانية بشيء ثاني حبيبي. ان شاء الله، الله يوفقك يا رب، بالتوفيق. خلي لي اياك عمي حبيبي. السلام. باي.